السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين تابعين الكرة مع كرامي أبو إدريس. ده الانسحاب للزمالك، ممكن نقول الخامس أو السادس. أول انسحاب كان للزمالك سنة 1947 1948 انسحب الزمالك. تاني انسحاب ليه كان 1995. ثالث انسحاب ليه كان 1998 يوم اطرد أيمن عبد العزيز بعد مباراة في الدقيقة الرابعة وانسحب الزمالك، دي كان رقم 4. خامس انسحاب ليه 2019 يوم الاتوبيس مرحشي بتاع الزمالك. سادس انسحاب ليهم كان في كاس السوبر اللي هم رجعوا يلعبوا وراح مكان الأسيوطي اللي هو بيراميدز حاليا، راح لعب مكان الزمالك. سابع انسحاب لي أمام النادي الأهلي النهاردي. في بيان النادي الزمالك قال لك لأسباب قهرية. هي أسباب القهرية الله أعلم به. يعني نادي احتل المركز الأول في عدد الانسحابات ب6 أو 7 انسحابات قدام النادي الأهلي. حلو، شكرا للنادي الزمالك. عطى النادي الأهلي 3 نقط مسيرته في الدوري، بلا تعب بلا شغل لاعبي وأراح اللاعبي، يعني أعطاهم أسبوع راحة لغاية المباراة الثانية إن شاء الله يوم السبت. فشكرا لنادي الزمالك وجمهور الزمالك، شكرا لإدارة الزمالك كله. بس ممكن يعني يرجع الزمالك في الانسحاب دي بكرة يقول لك أنا ما انسحبتش ويقدم طلب بإعادة المباراة، يعني تلعب في أي يوم تاني. دي أي شيء وارد، أتوقع أي حاجة من الزمالك، لأن نادي نقدر نقول إيه ما عندوش مبدأ، مع احترام للجمهور اللي دخل بالجمهور. أنا أتكلم على الإدارة نفسها بتاعت الزمالك. أي حد بيدير الزمالك تحس كده إن عندوش كرامة، عندوش مبدأ. أهم حاجة مجده هو الشخصي، يعني عاوز الكلمة بتاعتي هي اللي تمشي، ما تنزلش الأرض. حنفي ممكن بكرة يقدم طلب بإعادة المباراة. بس اللي هو الأهم، مين اللي هيحاسب على الحكام اللي جابتها النادي الأهلي ب70,000 دولار؟ أنا لو من النادي الأهلي أرفع دعوة على الزمالك وعلى اتحاد الكورة، أطالب بها بالخسارة. الفلوس دي 70,000 دولار وإحنا في حاجة، يعني ما فيش دولار في مصر والدولار غالي. أتكلم في مبلغ وقدره. والجمهور اللي حدث التذاكر سواء من الزمالك أو من النادي الأهلي، مين اللي هيعوضوا عن الفلوس اللي هو دفعها في التذكرة؟ يعني مش لاقي لها كلمة أبررها. يعني استهتار من الزمالك، عدم مبالاة بالمسؤولية، ما عندوش مسؤولية أصلا. مش مهم عند الدولة تطلع هي شكلها قدام العالم. دي الديربي أقوى ديربي على مستوى أفريقي وأقدم ديربي يمكن في العالم كله. فأسلوب منحط من إدارة منحطة. امبارح في اليورو كانت مباراة إيطاليا وكرواتيا، كانت مباراة جميلة جدا. إيطاليا قدرت تتعادل في الدقيقة 97 و35 ثانية أو 37 ثانية على ما أعتقد، وصعدت مع أسباني اللي هي صدرت المجموعة ب9 نقاط العلامة الكاملة. يعني يفكرك بالنادي الأهلي، العب لغاية آخر دقيقة، العب على صفارة الحكم، اعمل اللي عليك. الخسارة أو المكسب ده حاجة بتاعت ربنا سبحانه وتعالى. فمش منك إنك تنسحب. كنت جيت انت الماتش اللي فات فايزوا على الأهلي 2-1 بظلم تحكيمي مصري. وعلى فكرة لو الزمالك النهارده كان فيه تحكيم مصري، الزمالك ما كانش انسحب، كان هيلعب المباراة هو ضامن إنه هو هيفوز على الأهلي.
بالتحكيم دي حاجة يعني لا مجال فيه. فبالتحكيم لو في تحكيم مصري النهارده يعني على مسؤوليتي أنا، الزمالك كان هيلعب، ما كانش هينسحب. ان كده كده كان عارف ان هو الحكم هيحسب له ضربة جزاء في اي لحظة، هيحسب له هدف حتى لو جابها من بره من ورا الجون كده ولف وحطها من جوه كان هيحسبه له عادي يعني. ان كان التحكيم المصري، فهو غلط الاهلي اللي هو جاب تحكيم اجنبي بصراحة. فالزمالك قال لك كده كده بالتحكيم الاجنبي انا ما هتهزم، فقرر ان هو ما ياخدش المباراة، ما يفضحش نفسه، ممكن ياخد 6 ولا 7. فمين اللي هيعوض جمهور النادي الاهلي اللي هو حجز تذكرة او جمهور الزمالك؟ مين اللي هيعوض خسارة البث التلفزيوني؟ مين اللي هيعوض مين ولا مين ولا مين؟ في, في النهاية تنسوش تشترك في القناة وتتابعني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.